الخيرات، صباح الليرات، صباح الأنوار، صباح السعادة، صباح السرور، الصباح. أيوة عم يضحك، عم يضحك. جمعة مباركة. يا عيني عليكم يا عيني. ايوه غريبة، عم تستقبلنا، عم نبلش صباحنا عم يضحك، في شيء غريب. okay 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 okay. شو بدنا نروح لعند نوشي؟ Mom sleep or not sleep? No sleep. Okay okay okay. يا عيني عليكي، يا عيني عليكي. صباح الخيرات، صباح الليرات، صباح الانوار، صباح السعاده، صباح السرور. يسعد لي صباحك. جهزتوا لي عدة الفول؟ يلا حبيباتي يلا. وصيت على اغراض. وصيت انا ما في. ليش ايشو؟ لا، وصيت على اغراض لكمالة الفطور يعني. ايوه، ايش كمالة الفطور؟ ايش بده؟ ليش؟ انا وصيت على المعمولية، وصيت على الشعبيات، بدي انزل اعمل فول، عدة الفول موجودة. وصيت؟ ايه وصيت. شو بدك؟ طيب، كنت مفكرة اليوم خيار وبندورة وهيك. فكرة خيار وبندورة. Parlay Beauty. One شو رايك تعملي لنا جوز مز الصبح؟ شو فكرة عم تفكري صايرة حبيبتي؟ لا تفكري حياتي، انا بفكر عنك، موضوع الاكل عندي. انت شو بدك احسن من هيك؟ ايش عم تفكري حبيبتي؟ قصدي كان يوم عمر بس فول. ريحي الجمجمة تبعك، ريحيها. كل يوم الجمعة هيك بياكلوا بس حلويات، ما بياكلوا شيء ثاني. ايوه، شو فكرت عم تحكي علي؟ شو بخايف يا حبيبتي؟ لا تخافي، انا حبيبك انا. تعي، انا دايما مريحك، انا دايما بقول لها ارتاحي، انا بختار الطبخه، انا بختار، انا الفطور علي، انا كل شيء بعمل، فانت طلعت عم بحكي مع حالي. okay خلونا نبلش. ما بدي الخلاط، خلاط ما بدي، ما بدي، ما بدي، ما بدي خلاط، ما بدي خلاط. okay okay شكرا، ما بدي خلاط، بدي لانه ما في غير انا وننوش عم ناكل، عرفتوا؟ فعلبه وحده فيكم تخلطوا بايدكم عادي. ليش اطلع لها جالي؟ يا عمري. لانه عندها تعب كثير، عندها القوزي لهن قوزي. okay ايوه، ما عم بحكي شيء حبيبتي، بس ما بدي اطلع لك شغل يعني، عرفتي؟ انا ما بدي اطلع لك شغل، انا بس اعطيني بس طنجره صغيره. Parlay Beauty. يعني عليك والله بدي اجيب لك طناجر، بس انت ما عم تنزلي. شو دخلني؟ والله كم مره انا بيعرفوني كلهم، قلت لك كذا مره مشي نروح نجيب، لازمها طناجر ولازمها اغراض للمطبخ. لا جبنا اغراض المطبخ، بس ناقصك الطناجر. الطناجر جبنا اغراض. جبنا العجانه، جبنا كل شيء جبناه. لا بس ناقصنا اشياء. لك ايه، لازمك صحون ولازمك ما بعرف شو قلتي لي. لازمني كاسات. لك من هدول والله روحي. يا ولد خليني عيونك. شو بدي اقول لك انا؟ يا اختي بس اطبخي. يعني انه انا مو مشان تفكري انه انا مشان كرشي يعني. عرفتي؟ علبة فول وحدة بتكفي. عرفتوا؟ بتكفي وكثير كمان. نبلش فيها ولا شو؟ نستنى؟ لا. لا وصلت على الحلويات بدها نص ساعة بتجي. عرفتي؟ يعني. ماذا تفعلون يا أولادي يا أحبابي؟ ماذا؟ الحمد لله اليوم كأنه أخف عينه، بس محروق محروق من الشمس علي، محروقين. ماذا تفعلون يا أولادي؟ What this? Okay okay. Thank you, thank you. Okay, حطيهم هون. Okay, sweet, here, here, please. نوش مثل العادة عم تحضر لي التومات وهي الأمور. ما بلشت أنا بالفول مشان ناكل سخن يعني، ما بده كثير. هلا بحضر الصوص تبعه، جهزه. okay okay. ليش هالعجقة بالمطبخ؟ أنا بحب هيك، ما بحب حدا يضل كثير بالمطبخ يكون عجقة. عرفتي؟ ما شاء الله عليهم كم وحدة في. شوفي حبيبتي عندي كلهم معه بالمطبخ مشان اعرف اتحرك انا، عرفتوا؟ ايوه. وين شو عملتي حبيبي؟ شو عملتي؟ شو وين وين العدة؟ وين الاغراض؟ وين؟ ما عملتي شيء حبيبتي. وين عدة الفول؟ هي توم. هي توم. هي لبن. ورجيني كثير التوم. Okay no problem. Okay. هي طحينية. Okay. اختي وين حاطين الطحينية؟ وين حطيتوا الطحينة؟ جيبوا لي اياها، حطي لي كل شيء هون حبيبتي مشان اعرف اشتغل، ما بدي منك شيء. علي ما علي، هالبيت بلاي بيضيع. انا صار لها اسبوع عم تحاول تشغل هي وما كانت تعرف لها. شغلتها. شايفين؟ الزيتات. لك انتوا جبت خلصوا الزيتات لامريكا؟ عادي عندي الزيت جايبه كمان. ها فينا هيك قفلنا. هاي اشتغلت. okay ها اشتغلت. بلاي بتضيعوا انتوا. ايه يا عمري انا هيك. الاب منيح ما عمل شيء. ضروري يكون موجود في يعني على راس المنزل. شلون؟ عمود البيت. حبيبي هي كانت ما عصاية مساحة، عمود البيت. okay الخطوات جدا بسيطة مع ريتشو لتحضير الفول. احفظوا. انا بظن يمكن نثبت لكم اياها بالمنصة الاضواء، يمكن او مو منصة الاضواء، منصة بالقصص هون. انا مش معقول ماني عامل لهم اياها. انا بتذكر حاططها. ليش لكن كل مرة بتقولوا لي ريتشو ورجيني شلون بتعمل فول؟ ها؟ عامل لهم اياها. بتاكلوا فول مرتب، بس انا عامله، بس انا غير مسؤول عن اللي بينطح من بعد ما ياكل فول، لانه بيقولوا بياكل فول قال بيتيس. لا تكتر من شغلات تيس. انا شو بدي من عيون بتحب حبيبتي؟ والله طالع وين بدي؟ انا شلون بشتغل؟ لا معلقه، لا الملح، ما في شيء، انا شلون بشتغل؟ يعني هوشة يوم الجمعة انا والله ما بريد، بس يعني بتجبروني نصير هوشة. ليش معلقتين؟ معلقة واحدة تحت راسي، ليش المعزقة؟ خذي خذي يا حبيبتي. ليش معلقتين؟ ما فهمت. okay okay okay. حط لنا شوية لبنات، عرفتوا؟ ما حتى نحن اصلا عاملين علبة فول. okay okay. شوية ثوم. بنحط الحمض، انتم بتتحكموا بالحموضة تبع سميد راسي، بحس هيك كثير. هلا بنضيف الطحينة. okay. حبيبتي ما عندك هاي النوشة؟ عندك هاي المخروطة، هاي الخلاطة الصغيرة بتجي. انا اخر هم العالم. يلا يا عمري، يلا يلا يا حبيبي، يلا. okay okay. لا حدا شيء بدون غريب. انتم تتحكموا بالامور، عرفتوا شو؟ بدي هذيك تتحرك اكثر، حسيت انا. شفتي؟ ايوه شفتي شلون؟ شفتي يا حبيبي، شفتي يا عمري، شفتي ما في احلى منك انت من الاساس. الموضوع بده لبن. okay. انا شو بدي مثل اول مرة بتدخل على المطبخ، مثل اللي حماتها جاي لعندكم متلبكه شو بتطلع، خايفة تحكي عليها. okay. انتم بتتحكموا بالسماكه تبعه. okay. تحبوا سميك، تحبوا تمرقوه. انا يعني على النظر. حط عينك بالصحن على النظر. لازم تحطي هيك، بدك تحطي. شوفي. سلامتكم. في شيء حبيبي؟ لا. الامور صارت تمام انا عندي هون. رح حط الفولات سخنهم. هاي صوص الطحينيه صار جاهز، صوص الفول صار جاهز. صوص ايش؟ صوص الفول. لا شربت قبل شوي. الطحينيه خربطت خربطت خربطت. سمعت فينير انا. فينير؟ مين فينير؟ والله ما فهمت انا، هذول حرام. okay. خلص. يلا نسخن الفولات وبنحطهم حبيباتي، يلا حبيباتي يلا. ولك يا عيني على الحلويات يا عيني. يلا يا عمري. اوه طفي طفي تحت الفول احترق. احترق الفول يا الله. امسكي حبيبتي، وين بدك؟ بدك تحطي هونيك شو بدك؟ هذا اعطيني. انا البصل هون بس. يا اختي عسلتيها. لا اليوم جايب لكم هلا حلاوة الجبن ما بناكلها نحن بيوم الجمعة، نحطها مع والله. جايب حلاوة الجبن؟ ايه جبت حلاوة الجبن حياتي. وين شو اسمه؟ شو بدك؟ هذيك هاي الفولات. اعطيني الفولات حياتي، وبدي نصفاي وبدي الصحون وبدي بعد بعد. شو بدك؟ لا توقع، لا لا تحكي. حبيبتي ليش حياتي الزيت فيها؟ حركاتكم هي ما بتطلع، شايلين الزيت القلي حاطين لي تبع، حاطين لي زيت زيتون بتبعيد زيت القلي. ايش يعني؟ ها؟ ولا جيب لك بيدون؟ اجيب لك التنكه الكبيرة. هات هات، هي نصفاي بتكفي. هدول مصافي ولا شو؟ لا شو هدول؟ اي هدول مي عم نشفت يا رب. طب ليش يا حبيبتي هي مو من ضمن معداتي؟ لك ما بتصفي هي. بتصفي شغله، بتصفي، بصفي فيها كل شيء انا. ما بتصفي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا اختي كب لك كبة مي هناك حياتي. ها؟ لا تكب عليهم. لا لا ما بده، ما بده خلص، بس شيلي هاي المي ما بتسوى هاي الزراعة، المواد المحافظة. طيب مواد حافظة حافظة. بعدي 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 بعدي. okay جبنا الفولات لهون. يعني شو؟ thank you ما so نسيت. please. هاتي اعطيني معلقة لو سمحت. يلا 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 حبيبتي يلا. please. يلا. كسرتوه. ما تكسر شيء، ايش فكرة حبيبتي؟ طيب صحن صحن. حياتي بتحبيه هيك ولا عمرة؟ لا انا بحبه يكون وسط، لا مين ولا سميك، وسط. يا اختي دقوني. بدك احمضه اكثر؟ عادي. ايه حمضته بالوسط بلا ما بلا. خلص. لا لا منيح هيك. هذا يجي شكل زين، okay؟ يا الله شو فظيع، هذا يجي شكل زين. الزيتات وين؟ طلعت لك اياهم. هذا الفول لازم يكون بزيتاته. طيب. لا الاولاد والله رح يتركوا الفطور ويركضوا على الحلويات. لا والله يا عادي حبيبتي، اليوم الجمعة هدول هيك. أنا كان لازم أحط هاي الأول، يلا نفس الشيء، نحط لنا شوية كمون. okay. شو طالب حياة الجبن من أول نطلبها يوم الجمعة. شوية زيت بس هيك. طلعت المعلقة أنا. بدون شوية. okay. هيك كلاتنا صاروا أصبحوا جاهزون. أنا حطيت كل شيء. كلها هدول بدنا نوش. شو حبيبي؟ ماشي حبيبتي، عم سكر لك، عم برجع لك كل غلط في مكانه. يا عمي خليك قلبك. اخذها. حمران يا انا غلطت، كان لازم احط هدول بعدين احط الزيت. صار شكله ما حلو من برا. اعطيني معلقه. كم انا اعطيتك؟ اعطيتها بالنجمه. تفضل. لا. خلص هون. شوفوا لي هالفول. بدك تسلم هالايدين يا رب. يا اختي. okay.